المهم هذا الكلام، المهم المتتبعين ديالي الاوفياء، انا هذا الكلام كان خاصني نخرج به المدة هذه، ولكن جا الوقت اللي نقول لكم انا كنعتذر بواحد الشكل كبير على ال live اللي درت مؤخرا بمناسبة العرس ديال العائلة ديالي. انا كنحسبها عائلتي، هادشي علاش هما شاركوا معايا اهم حدث اللي هو عرس ديال الاخت العزيزة عليا ساميه. انا كنعتذر لك بشكل مباشر، واكيد الاستاذة والفنانه الكبيرة اللي عطاتني فرصة ما كنتش نحلم بها انني ندوز معاها في البرنامج اللي كيعرفوه المغاربة كاملين، رشيد شو، واللي تصور قبل ما يكون هاد المشكل. ثالث حاجه، كنعتذر للمتتبعين ديالي على زلة لسان. صراحة انا كنت منفعل حيت حضرت وشفت بزاف د الحوايج اللي خلاوني نخرج بتصريحات بعضهم ما كانوش في المستوى، وهذا الشيء فهمته ملي فات الفوت.